خالد عسيري. خليه يقعد. خلاص خلاص، طف طف طف، خلاص خلاص خلاص، روح ما ينادي. نادي انا يا انا انا خالد عسيري. ماشي بقى. ها ايش؟ روح. روح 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 اروح. ايه. ما تبغاني؟ لا والله. انت قفل قفل، يزعل الكاميرات، يشم ريحة الكاميرا ذا. كيف؟ يلا يا خالد. يا سلام. روح يا خالد. طيب سمعت احد ناداني؟ ما حد ناداك. لا لا، في واحد اسمه خالد هناك بعيد. لا لا، قاعد يتصل. خالك؟ ها. خالي خالي. خالد انت سمعت؟ خالد ركان مو انت. شوفوا كيف دحين اجرب انادي خالد. خالد. ها. تعرف ذاك صاحبنا اللي اسمه بحرف اللي فيه نقطة الحرف ذا؟ حرف اسمه في حرف. ها افزع. الله يفجعك. امي تبي خضار هذاك اللي بحرف. لا تقول حرف الخال سيارته، لا تقول، اسكت. اشرد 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 اشرد. يا ها ها ها، نعم نعم، ها خيار، امي تبغى خيار مو خالد، خيار خيار. لا خيار. يحسبني نفك الطاقة. نعم نعم. الحمد لله افتكينا منه خلاص. الحمد لله والله ما صدقنا. هنا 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 حرف ال الله. فاتك امس اول ما كل ما نقول خالد نلقاه. ها ها ها. ايش؟ انت قلت خالد؟ اخيرا اخيرا يا رجال ما عاد حقول خالد خلاص.